إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا ألا يسجدوا لله الذي
يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون فاسجدوا لله واعبدوا وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون كلا لا تطعه واسجد واقترب